عملية تمديد العقود، فما برشا اسماء ما زالت تنتظر، هاني عمام، اسامة العمدوني، الحارس صبري بن حسين، ايمن دحمان، شنو صاير فيهم؟ اكيد مش تصير تمديد العقود، الملاعبيه كل ما ثم حتى حد رافض باش يمدد العقد نتاعو، ما ثماش حتى مشكلة، juste نقعدوا مع بعضنا ويصير تمديد العقود، وما فماش اختلافات. عمامو نلقاو في l'espoir. عمامو مشكلته ان شاء الله تو ما ثماش مشكلة كبيرة، ان شاء الله تو تتحل في الايامات الجاية ان شاء الله. غير كما تعرف ما وقفناش، واتات الدورة نتاع تبوك وواتات les matchs في جورة بعضهم، وعندنا الماتشات تاع ال Coupe d'Afrique، donc ان شاء الله تو نقعدوا ما ثم كان الخير ان شاء الله.